وين صار يا الله؟ وين صار؟ استغفر الله يا الله. هذا من رخصك، شفت اخوي ضاع صغير بقدك؟ لا والله ما شفت. صغيرون بعد بقدك ضاع هنا اخوي. صغير بقدي؟ اي بقدك صغيرون. وين صار هذا؟ هيات طايح لها. انا كم مرة قايل لك تروح بعيد ما تقبل. الفكرة مال اليوم هيك، يا ربي تعجبكم، تابعونا ويلا نبدا، يلا نبدا التصوير. شفت ولد صغير هيك يعني بقدك؟ ولد صغير من اخوي بقدك، يعني تقريبا هيك بقدك بعمرك. بس تقدر تساعدني بس القاه، صار لي ساعتين ضايع ادور عليه. قد عمره هو؟ يعني هو صغير بقدك. يعني بعده صغيرون طفل. ما عنده تليفون بس شيء. يا الله، يعني هو بعمرك تقريبا هيك بعده صغيروني. صغيروني بس رقم بعمره يعني. صغيروني بقدك يعني بعده 10. يا طيح الله حظك. انت تتقلع عليك غبي، امي خلتك يمي، انت ما تقول ايش فيك؟ تطلع قوة علي هذه. انت تنتبه؟ يلا زين لقيت. يعني ايش كم مرة قال لك ظل بصفي؟ كم مرة قايل لك؟ فيك. الله الله، صار شلون يشلع قلبي، لك صار يساعد عليك. ولا قلبي ايه. تعال حبيبي من خصك، تعال، رحم الله والديك، يعني ساعدنا لقينا ورحم الله والديك، هذه كان مقلب يعني. ايش كان؟ عرفت؟ حبيبي من خصك، انت جاي من هنا؟ جاي من هنا؟ انت جاي من هنا؟ ايه. هذا اخوي صغير هيك بقدك ضاع. ما شفته؟ بقده وصغير؟ بس اصبر لي اصبر لي، رحم الله والديك، انت جاي من هنا؟ اي جيت منه. وين صار هذا يا الله؟ شنو؟ اخوي صغير هيك بقده ضايع. بقده؟ لا بقده. تقدر تدور وياي؟ ادور. حياتي. اقول لك اقول عليك امي خالتي امي. وقف، وين كان هذا؟ هذا كان خدت ورشة الشجرة. زين هذا حبيبي. لا باجي تأثر كلش. رحم الله والديك. الله والديك. قده؟ تجي سناني؟ طيب بس قلت مين جيت؟ ليش؟ شفت اخوي صغير ضاع تقريبا من قدك هيك ضاع هنا. قدي؟ صغيرون اي يعني هيك بعمرك بعد طفل طيب. طفل انا. وين ضاع يا الله؟ يعني مو تقريبا يعني قدي؟ شنو؟ فعلا مقلب يعني مقلب، خلي لي المقلب. والله شو قدك حبيبي. وين الكاميرا؟ تقول لنا وين الكاميرا؟ حبيبي من خصك انت جاي من هنا؟ ها؟ انت جاي من هنا؟ ليش؟ انت جاي من هنا؟ ينجح. الله يعني ما شفت اخوي صغير ضاع بقدك تقريبا من هنا، صار ساعة ادور عليه. لا والله. اخوي صغير من بقدك ضاع من هنا. لا والله. شو طبقك؟ ما صار هذا يا الله، صار ساعة والله ادور عليه قلبي انشلع. تقدر تدور وياي؟ شيل نظارتك تشيلها، شيل نظارتك ودور. شو نظارات؟ شنو القاه تشيل نظارات؟ شيل اكيد ان شاء الله تلقاها. ما صار هذا يا الله، بس تقدر تدور وياي على والديك. حبيبي وين قال لك؟ الله عليك دور وياي. شعرفه شعرفه. الله عليك دور وياي. يا اتكلم وين كنت؟ تقول امك تدور عليك. تعال تعال. وين كنت؟ امي مو قالت لك تظل يمك ليش تتحرك؟ ليش تتحرك؟ حبيبي. اخوي ضايع. تعرض ولا لا؟ لا لا حبيبي هي عادي. حبيبي انت ما خصك جاي من هنا؟ ما شفت ولد صغير هيك اخوي ضاع بقدك؟ لا. ها؟ لا. اكيد متاكد ما شفته؟ متاكد. هيك ولد كبره بقدك تقريبا صغيروني. ما شفته جاي من هنا؟ لا ما صار تقدر تدور وياه على والديك. وين ادور؟ مو خلت ايامي. لا حبيبي. ما صار يا تتاهل هذا ما شايف وقتك وقتني وقتك وقتني شوف الناس تدور عليك. لا يا اقبل انا وقتك اقبل هنا وقتك ظل يمي امي تدور عليك. بعد تاكل يلا. سلم على الكاميرا، سلم على الكاميرا. شلونك؟ حبيبي. حبيبي ولد. تجي من هنا؟ ها؟ تجي من هنا؟ لا. بس قلت طريقك من هنا؟ ايه. اخوي صغير هيك ضاع هنا مستوى. هو انا شايفه فوق اخوي وانا اخوي صغير هيك قدك تقريبا ضاع هنا مستوى. بدري يا حبيب. الو. ما صار ماكو شيء، بس تدور وياي. وانا اعرفه يا هو. بس هو انا مو خلته يمي، انا ما كنت انت مو قلت قبل يمي، مو قلت قبل يمي. فوق فوق فوق. تهجم ما قلت قبل يمي، انا قلت لك قبل يمي، بس تعال اكون خلصك. وخر هيك وخر. يا رد يا رد. 190 200. يشاوط بين السيارات؟ تجي من هنا؟ شرفكم شفت اخوي صغير ضاع هيك هنا قدك؟ على كيفك على كيفك، اكو مركز مال مناداه. لا مو هو صغير كل شيء، انا قاعد هنا مستوى مرة خاطفه طفل صغير، يعني هو بقدك تقريبا هيك صغير وين. قدي؟ قدي ما يطلع اذا بقدي. ها؟ اذا بقدي ما يضيع. روح للباب. شرفك مش تقدر تدور وياي، روح مع والدك اتصل ساعة دور علي. يا تقول ما تقول لي ما انت ساعة دور عليك، تقول لي لا مو كل قلت كمي. كافي كافي اخوي، ايش فيك؟ سوى مو صغير؟ مالك. كافي اخوي كافي مغناطيس. تعالوا يلا اخونا برا ضاع، يلا تعالوا. الله يهديك. لا تقلب. حبيبي نعرف. في ختام المقطع يا رب يعجبكم، لا تنسون القادم اجمل ان شاء الله، ومع السلامه. لا تنسون شنو؟ مع الله. شنو المقطع اليوم؟ هاي. قد صغير. كل شايفك باليوتيوب شايفك. ليش حكياتكم قاعد تصور؟ خمسك تجا من هنا؟ بس صبري بس صبري. هاي خمسك تصبر حكيات. صبري صبري بس. تصوروا لكم مقلب تسوون حلقه جديده. لا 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 لا. اخوي تجا من هنا؟ شايفيني باليوتيوب. سجلنا السالفه مو قاعد تصور.